ضجيج الجبل رواية كتبها الروائي الياباني ياسوناري كاواباتا، والعنوان الأصلي هو صوت الجبل. نشرت كمسلسل من عام 1949 إلى 1954، وكتبت بلغة شعرية متأثرة بشعر الهايكو الياباني. بطل الرواية شينجو كاماكورا على عتبة التقاعد من العمل، وبدأ يحس بضعف في الذاكرة وتنتابه أحلام مزعجة، وأحيانا يسمع أصواتا توقظه من النوم كأنها ضجيج الأرض، وهذا الصوت اعتبره شينجو إشارة نحس تنذر بالموت. وكذلك ازدادت مساءلته أكثر فأكثر لعلاقته بعائلته، زوجته يوكو وابنه شوشي المتزوج من كيكوكو، التي سيكتشف شينجو لاحقا أنه يميل إليها جنسيا، وابنته باساكو متزوجة لكنها هجرت زوجها وعادت للعيش مع ابنتيها عند أبيها. وأصبح شينجو على قناعة بأن كل الفشل الذي منيت به العائلة وأفرادها سببه فشله في أن يكون أبا وزوجا مثاليا. الرواية قد تفسر بأنها نوع من التأمل بسبب التقدم في العمر، ورغم ما يحسه شينجو من مسؤولية الفشل، فإنه يجد الراحة النفسية والانسجام مع الذات من خلال عناصر الطبيعة حوله، خصوصا الجبل المجاور، وشجرة الكرز في ساحة البيت، وطيران العصافير والحشرات في ساعات المساء، أو شجرة صنوبر كان يمر بهما أثناء عودته من العمل في القطار. كل هذا التأمل أعاد الأمل في الحياة وفي الحب والشراكة الإنسانية.